بسم الله الرحمن الرحيم. زملاء الأساتذة، السلام عليكم. معكم الأستاذ جباس فيصل من كلية المحروقات، دائما مع دوزيام فيديو فات pour le but نتاع le projet de la mise en place نتاع les différentes parties ou bien les supports du cours في البلاتفورم موديل. اليوم إن شاء الله الفيديو نتاعنا سسرا un exemple réel pratique، c'est-à-dire راح نديرو un exemple على واحد من لي كور كيفاش نحطو les différents supports selon un format déjà a été discuté avec les membres de la cellule de modèle. كما كنا نحكيو فات d'après l'expérience اللي كانت عندنا العام الماضي بعد l'aparition تاع la maladie تاع كوفيد 19. On a eu une petite expérience en fait de la mise en place les différents supports cours. Chaque enseignant il a mis en place ce support de cours soit en format PDF ou en format PowerPoint dans l'espace تاع الكور تاعو. كما قلنا بلي المره هذه نحاولوا ان شاء الله نغيروا شويه من الكور تاعنا، مستدير من لا فورم ستاتيك فير انتراكتيفيتي شويه للكور تاعنا باش يكون ديجا كاينه كومونيكاسيون اترافير توجور هاد لا بلاتفورم موديل بين الاستاذ والطالب. بون كما قلت لكم باللي ليكزامبل اليوم راح يكون على ان دي كور تاع ديبارتمون انرجي رينوفابل المستوى L2 ليسونس 2. نحاولوا ناكسيديو مباشره للاسباس تاع الكور هذا، صدير الكور هذا خيرنا واحد من الكور اللي فيه براسك كامل المعطيات اللي نحتاجوها كوم دي سيبور باش نحطوا الكور تاعنا. بون كيما راكم تشوفوا هنا بروميير اكسين تاعنا الاسباس تاع الكور هذا. توجور نلقاو باللي الاسباس ديدي لي كور تاعنا يكون عنده لا فورم هذا، ستادير في الدي بي يكون افيك دي ديفيرون بارتي انانسمنت بارت لا بارتي هذه واللي بارتي تاع لي ديفيرون توبيك. حنايا في الفورما اللي راح نحطوا عليها الكور تاعنا فهمنا بلي لا بارتي هذه تكون بارتي ديسكريبتيف، ستادير نحطوا لا بارتي ديسكريبسيون تاع الكور تاعنا اللي ما تبقى طول طون ديرون لو سيمستر كان وين لابرونو بيان ليتيديون كونت il accède كي يدخل الكور يلقى توجور هاد لي زانفورماسيون كي سون دي زانفورماسيون تيل بور ليتيديون باش يكون يعرف جميع المعلومات المهمه على الكور تاعو على الاستاذ اللي يقري في الكور وبيان تيدي. بون il faut qu'on باس من هاد الفورمه هذه توجور كونت اون اكسيد لا بروميير فوا نروحوا مباشره للبانل ادمنستريشن كما راكم تشوفوا لهنايا ونكليكيو على البوطون هذا turn editing on. ينفع نكليكيو على البوطون هذا او بيان ليسباس يتبدل او بيان لي بارتي يتبدلوا يعطونا لا مام سي باش نراجوتو نديرو editing نديرو راجيتو دي بارتي نحو دي بارتي نديليتو كيما راكم تشوفوا لهنايا. كونت اون كليك يصير ايديت على الانونسمنت هذه نلقاو دي زوبسيون بيان دي مويان اللي يساعدونا على لا كرياسيون فات تاع الكور تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا هاد البوطون سو ايديت هنايا نلقاو بليزيور زوبسيون كي سون توجور اكزيست توجور ميم في لي بارتي الاخرين في لي توبيك الاخرين. كيما تشوفوا هنا كيما اون كليك على الايديت سيتينغز هنايا سيرمون راح ندخل دون في ان ايتاب اون با في البارتي هذا وراح نعاود راجوتي des informations ou bien editing, c'est-à-dire نعاود نكتبو نعاود راجوتي des informations في البارتي هذا موف رايت كيما راكم هنا، c'est-à-dire نبوجيو بلا بارتي هذه هنا هايد، c'est-à-dire نقدروا ميم في التوبيك الاخرين نقدروا توبيك باغ اكزومبل نديروا له هاي توبيك كيما راكم تشوفوا هنايا اكزومبل هيلان فروم ستودنتس، ستادير كاين عندنا اون بارتي ماناش حابين نافيشيو هي يقدر البروف يقدر يشوفو. بار كونتر اللي ما عندوش الرول تيتشر او بيان بروف ما يقدرش يشوف لا بارتي هذه، وستادير ليتيديون كي يدخل البلاتفورم الكور هاد لا بارتي ذاك البروف تاعها هيدن ستادير راح تكاشا على لي زيتيديون. بون سي با نوتر سوسي بور لانستون. حنايا لوبجيكتيف تاعنا كيفاش نحطوا لي ديفيرنت بارتي تاع الكور تاعنا كيما كتشوف دوبليكي، صدي نقدروا نديروا كوبي على البارتي هذه. اساين رولز، هاد الاساين رولز سي تري انتريسون. نقدروا ان برو باغ اكزومبل شارج دو كور مع هنا
notre prof chargé TD يقدر يعطيه الرول، يعطيه لا مان باش يقدر يموديفي باغ اكزومبل في البارتي هذه. اذا كان لا بارتي هذا حاطينه باغ اكزومبل بارتي تاع تي دي نراجوتي دي زيكزارسيس دي كوريكسيون تو سا، يقدر البروف شارجي كور باغ اكزومبل اللي عنده الفيول اكسس البارتي هذا يقدر يراجوتي معاه لو بروف شارجي تي دي. وهنا ديليت ستادير كنتو كي نحبوا نحيو هاد لا بارتي هذه نديروا لها ديليت ايسي لو كان تاع اليوم، ستادير احنا اون با بزون بور لانستون نديروا لها ديليت. بون تبقى لنا هاد لا بارتي كيما قلت لكم احنا لا بارتي هذه راح نديروا فيها لا ديسكريبسيون تاع الكور تاعنا، ستادير ايديت سيكشن. اون فوا نكليكو على ايديت سيتينغ كيما تشوفوا هنايا ما با لا مام باش نشوفوا التيتر تاعها مي كونت كليك سير كاستم ستادير اون بو شونجي. بون الكور هذا كيما قلت لك خيرنا هاد الكور باسكو فيه كاع لي بارتي كنا بزون بور لا كونستركسيون تاع كور دي فيديو دي سيبور دو كور ميم دي كويز دي تي دي. بون الفيشي اللي ديجا بعثناه لكم فيشي وورد في لا ديسكريبسيون الكور، احنا خيرنا هذاك الفيشي بلا فورما هذيك باسكو راح يساعدنا ميم في الخدمه، باسكو حنايا معنا بيرسونيلمون ما نعرفش لي كور اللي قراهم الاساتذه، ستادير جي با دو ريسبونسابيلتي سو بيان جي با الدروا دو موديفي او دو شونجي كوا كو سوسوا، باسكو لو بروف هو لو سول اللي يعرف لي زانفورماسيون تاع الكور تاعو. وانا دوموندي هذيك الفورماسيون فيشي وورد باش تكون سهله اون في الكوبي كولي، باسكو يا دي زونسينيون اللي بعثونا ديجا افيك دي فورما ديفيرون اون تروفي دي ديفيكولتي ميم يا دي كور وين ما قدرناش نحطو ميم لي زانفورماسيون باسكو الفورما لي ديفيسيل سو فورم بي دي اف وما نقدرش ما ندير لها كوبي كولي. بون كيما راكم تشوفوا لهنايا، بون كيما كنا نحكيو هنايا اون فا موديفي لو تيتر تاع سيكشن هذه، راح نديرو لو تيتر سي لانفورماسيون دو كور ديجا اللي حطيناها في الفيشي بي دي اف كون افي ديجا envoyé. Bon كيما راكم تشوفوا ça c'est le titre تاع la partie هذه، c'est-à-dire la partie تاع la description de cours, et on va copier toutes les informations ou bien tout ce que le prof nous a déjà envoyé comme des parties de description تاع الكور هذا ونحطوها في البارتي هذه. on n'a pas le droit de changer quoi que ce soit à part des petites modifications esthétiques, c'est-à-dire باش تكون ديجا لا ميزون فورم تاع لا بارتي هذه تكون مليحه. كما تشوفوا هنا لي فالياسيون كونتينيو اون فا توت لي انفورماسيون دوموندي سون ديجا اون بلاس. هنا لا فيديو ديجا عندها اي سيكسيون سيباري ديفيرون، نحوها من لا بارتي هذه راح نزيدوها ايور. اي لي انفورماسيون او بيان لي ريفيرونس دوموندي اون فوا نحطو هاد لا بارتي هنا اون فا كليكي سيف افيك لا كليك تاع سيف هذه، ستادير راح نشوفوا كيفاش راح يبان هاد البارتي هذا اللي تيدون كي يدخل للكور تاعك. فوالا اكزاكتومون كوم سا، ستادير l'étudiant il va avoir toutes ces informations على الموديل وعلى une présentation aussi على الموديل et tout ça et les références demandées. Et il nous reste aussi et la deuxième partie في البارتي هذه c'est une deuxième sous-partie في البارتي هذه c'est la partie vidéo, c'est-à-dire le vidéo qu'on avait demandé pour le module. نعاودو نراجعوه toujours باش نراجعوه quoi que ce soit il faut passer par le bouton pardon on revient à une étape باش نشوفوا toujours انا كليكيت rapidement هنايا مي انا رجعت شويه ليطاب هذه. toujours quand on veut rajouter un support soit PDF PowerPoint vidéo whatever نكليكو toujours على add an activity or resource. هنايا يعطينا لا مان فيكو الفيشي تاعنا حنايا سيتي فيشي فيديو، الفيشي فيديو toujours il se rajoute sous forme URL. نديرو add une fois نديرو add هنايا تجينا هاد لي زانفورماسيون qui sont nécessaires. il faut qu'on remplir هاد لي كاز هادو. كيما تعرفوا هنايا سي التيتر تاع البارتي سيكسيون هذه تاع الفيديو c'est-à-dire الفيديو لي موديول. وهنايا نروحو نجيبو اللينك c'est-à-dire شاكون سينيو ديجا جو فوزي ديجا انفويي لي لينك المره اللي فاتت تاع لي فيديو تاع الديبارتمون تاع دي فيديو تاع لي زونسيونيو كاع اللي كرياهم جو لي زي ديجا تيليشارجي سير لا شين تاع الديبارتمون سير يوتيوب. بون الفيديو هذا شاك موديل عنده وديجا جي مي سا اونتر بارونتيز باش تكون كلير لونسينيور. شاك موديل عنده une présentation de cours ou le premier cours, c'est-à-dire la vidéo تاع البريمي كور لا فيديو تاع
pour cette première partie, on a besoin de présentation تاع الكور. Excusez-moi. نكليكو على البريزونطاسيون تاع الكور. حنا on n'a pas besoin باش نقراو الفيديو هذا، mais on a besoin à ce link là. هذا اللين هذا. Bon, on fait plutôt copy paste. Puis c'est la part description pour ajouter quelques mots ici. Vidéo et mobile. On dit le display description on course page. هنا جيست في لو بوين لابارونس c'est-à-dire كيفاش راح يبان الفيديو اوليو باش كل ليتيديون كنتي كليك على لي ليون تاع الفيديو راح يفتح ويندوز واحده اخرى ويسدريج فير يوتيوب. الوغ حنايا نقولوا نو on va choisir deuxième option هذه embed c'est-à-dire هاد لوبسيون الفيديو il va s'ouvrir في البيج تاع الموديل c'est-à-dire la vidéo elle va être appelée sur la page تاع موديل. Et après نديرو save and return to the course juste pour confirmer بلي الفيديو اللي تيليشارجي وراح تقرا في لاباج تاع الموديل. هنايا نديرو ان كليك pour juste vérifier. كما تشوفوا ديجا هنا الفيديو تاعنا تفتح فوالا وتقرا تري بيان. انا فبزو باش نقرا الفيديو جيست pour vérifier. وهاد لا بارتي هذه pour partie description de تاع الموديل سي ديجا في فوالا اون دو زيتاب كيما شرحنا كيما شفتوا. بون حنايا كملنا من لابارتي هذه نروحو دوزيام بارتي وين نحطو البرومي شابيتر ستادير لي سيونس او بيان لي كور دو برومي شابيتر. نسمو هذه هنا جيستون كليك سي لو بنسيل هنا هذا الكريون هذا كونت نكليكو يعطينا الدروا باش نشونجو لابيلاسيون سي شابيتر. Entrée. Bon, on a changé déjà l'appellation de la partie هذه et on va rajouter des supports, c'est-à-dire نعرفوا باللي support تاع le premier cours c'est un support fichier, c'est un file. نديرو add ونعطوه un nom, c'est-à-dire هنايا c'est le premier cours. le premier cours نشوفوا لو نو نفتحوا نقدر نفتحوا الفيشي كي envoyé من عند البروف. كيما تشوفوا هنا لو برومي كور الاستاذ حطوا سي بروبريتي دي فلويد. بون بروبريتي دي فلويد في لابارتي هذه سيلكت فايل سوا اون كليك على البوطون هذه اد نروح نحطوا اللينك الباث تاع الفيشي وين راه مسيفي ونديرو تيليشارج او بيان تعود عندنا الفيشي ديجا الفولدر تاع الفيشي مفتوح نقدروا نديرو دراغ اند دروب ستادير نجليسيو الفيشي ديريكتومون هنايا ونحطوه في لابارتي هذه كيما راكم تشوفوا الفيشي سافا اتر تيليشارجي رابيدمون سيرتو كيعود الفيشي ما يديباسيش 2 ميغا باسكو الفوليوم ماكسيموم يا دي زونسينيون كيبعثونا دي فيشي بي دي اف بليس دو 2 ميغا ستادير سي ديفيسيل باش تيليشارجيهم. الوغ il faut que on va envoyer en fait des emails à tous les enseignants pour modifier ou bien rectifier le volume تاع les fichiers pour qu'on puisse en fait les télécharger sur la plateforme. كيما راكم تشوفوا لهنايا سي بون لا بارتي هذه نتاع البرومي كور سي في نديرو سيف اند ريتورن تو ذا كورس اون فوا كليكيو هنايا ديجا سي في لا بارتي تاع البرومي كور سي في ستادير شاك كور كيما شفنا عنده ان فيديو كيف كيما تيليشارجينا الفيديو نتاع الموديل تيليشارجيو الفيديو تاع البرومي كور اد كليك c'est exactement similaire. C'est le نعيطولو vidéo pardon du premier cours وهنا نجيبو اللينك كيما كنا نشوفو قبيله ديجا كيما شاك سي ديجا ارونجي في ميم فولدر ستادير نجيو لهنايا ميكانيك ام دي اف ابليكي برومي كور on n'a pas besoin de lire le fichier juste on a besoin à ce lien là نديرو كوبي كولي نحطو لو لين هنايا وهنا كيف كيما حدا on a fait tout à l'heure vidéo premier cours cliquez ici très bien un peu statique puis c'est bon le display l'apparence
كيما قلنا من قبل ستادير اون با بيزوان دوفرير ليتيديون لا سيرتو مع البروبليم تاع انترنت يفهموا نفتحوا الفيشي انتجريتد في الباج تاع موديل فوالا سيف اند ريتورن تو ذا كورس. ديجا هاد لا بارتي سي ديجا فيها اوسي كيما راكم تشوفوا اون ديجا في دو بارتي في الشابيتر الاول. بون تروازيام بارتي سي لي كيسيون دو كور. لي كيسيون دو كور ديجا هنايا لو بروف نوز انفويي دي كيلكو كيسيون دو كور سو فورم دي كويز اي حنا رايحين نشوفوا باغ اكزومبل نحطوا هاد لي كيسيون دو كور راح جو في فو مونطري كيفاش نديروا دي كويز. بون نديروا كليكي هنا على كويز ونديروا اد نعطوها انو هاد الكويز هادي حنا عطينا لها هاد لابارتي هادي سي بوكو بليس كونسيرني بور لي كيسيون دو كور ستادير كي يقراو الطلبه الكور سي بور كور وميم يشوفوا الفيديو. سيرمو الاستاذ il pose des questions enfin pour savoir même l'étudiant pour tester est-ce qu'il a fait les connaissances qu'il faut bien est-ce que تفهم من الكور هذا سواء سيبور بي دي اف ou bien وورد ou bien سيبور فيديو ou bien à travers هاد لي كيسيون اللي حطهم الاستاذ يقدر يفالي روحو يشوف روحو اسكو فهم الكور ولا لا. فيديو باردون هنا كيسيون دي كور. بون كليك سيف اند ريتورن تو ذا كورس راح يطفي لنا في البارتي كيما هكذا فوالا. باش نديرو الايديتينغ تاع الكويز هذه نكليكو عليها اي نوتر فوا. بون كي نكليكو على الكويز هنايا جينا ايديت كويز. ايديت كويز كيما راك تشوف هنايا ستادير هنا ماكسيموم قاعد هنايا ستادير هنايا سي تيرم ديفالياسيون نديرو الكويز هادي سي با دو كيسيون كور ستادير سي سون ان اكزامان او بيان ان ايفالياسيون. راح لو كان البروف يحب يدير ان ايفالياسيون اونلاين الطلبه يدير الكراد يدير لا نوت سير كومبيان ومن بعد يقدر يعرف اترافير لي ريبونس تاع الطلبه شحال كل طالب دا. مي سي با نوتر سوسي بور لانستون. حنا لوبجيكتيف تاعنا باش نراجوتو دي كيسيون كليكو على اد هنايا نديرو نيو كويشن. بون لي كيسيون اللي حطهم لنا الاستاذ سو سون دي كيسيون دو وي او نو ستادير كيما راك تشوفوا هنا نديرو ترو فولس نديرو اد سو كال كاتيجوري. هنا يفو توجور يفو فير اتونسيون توجور نراجوتو هنا الكاتيجوري تاع كيسيون دو كور ديجا اللي سميناها الكيسيون واش نسمو كيو 1 كويشن 1 ونحطو التكست تاع لا كيسيون هنايا. بون كيما راكم تشوفوا هنا الاستاذ ديجا بعث لنا في الفورمسا هاد لي كيستيون ولي ريبونس توجور معاهم باسكو باش نعرفوا واش من لي ريبونس باش نعاودو نديرو لهم السيتينغ في لي كيستيون باش الطالب كي ريبوندي ديجا يكون لا ريبونس كلير وي او نو صحيح ستادير لا ريبونس تاعو صحيحه ولا لا. نهزو التكست تاع لا كيستيون فاست. بون هنايا يقولوا لنا the correct answer c'est quoi c'est-à-dire le prof il dit que la correct answer تاع هاد السؤال سي true. c'est-à-dire هنا يقول لك كاين لا رومارك لو كان الطالب يرد true نقول له باللي excellent c'est-à-dire il a bien répondu. إلا كان الطالب répond false c'est-à-dire non نقولوا c'est faux. voilà نديرو save change. كيما راكم تشوفوا هنايا فوا نكليكو على سيف تشينج راح نعاود اون فا سوريونتي فير لا بارتي هادي. ديجا لا بروميير كيسيون سي ديجا في نقدروا نزيدو كيستيون واحده اخرى نديرو اد كويشن بنفس الطريقه راح نضيفوا الاسئله الاخرين. بون كيما تشوفوا هنايا بعد ما رجعتينا كاع لي كيستيون اللي حطهم الاستاذ سو فورم دي كويز نقدروا نفيريفيو لو كويز تاعنا هذا ديال لي كيستيون الكور تاعنا كيفاش يبانيو. نديرو بريفيو كويز ناو كيما راكم تشوفوا فوالا لي كيسيون راح يبانوا هكذا للطلبه. كل طالب بعد ما يقرا الكور الاول يقدر يفوت اترافير هاد لي كيسيون هادي باس اترافير سي كيسيون لا اي الريبونس سوا وي او نو اي يقدر يفالي روحو اوتو ايفالياسيون ستادير سي لا بيان كومبري لو كور او با. فوالا سا سي لا بارتي تاع الكويز. كيما تشوف بقات لنا لا دانيير بارتي سي لا بارتي تاع تي دي اي فيو كي لي سو فورم سيكومون فورم فيشي وورد بيان بي دي اف نديرو توجور فايل نديرو سيري تي دي بون تي دي 1 و توجور اون دراغ اند دروب الفايل هذا تاع تي دي لهنايا نديره ديجا في الفولدر هذا.
ça va télécharger rapidement si bien. نديرو save and return to the course. بون هذه هي كيما شفتو هنايا لي ديفيرونت بارتي تاع لي كور تاعنا ديجا سون بيان ايتابلي. وبنفس الطريقة نقدر أي أستاذ يعاود يراجوتي دوزيام كور دوزيام فيديو دوزيام كويز دوزيام تيدي et troisième quatrième c'est-à-dire quand on veut rajouter enfin un autre cours يعني سيونس واحدة أخرى في الشابيتر 1 نجو لهنايا نبداو من هنايا ونعاودو نراجوتو c'est-à-dire topic 2 il faut mieux le garder pour deuxième chapitre et ainsi de suite. Bon j'espère هاد la vidéo إن شاء الله راهي تفيدكم و bon courage à tous و merci beaucoup.